السلام عليكم متابعي قناة أحداث وحقائق. يعتبر العسل الطبيعي وزيت جوز الهند من أفضل الأطعمة الموجودة من حولنا، وكلاهما يحتوي على فوائد صحية وتجميلية مميزة، وبالأخص إذا تم مزجهما سوية. في هذا المقطع سنعرض عليكم فوائد خلط العسل مع زيت جوز الهند، ابقوا معنا. أفاد موقع Alternative Daily أن مزج العسل مع زيت جوز الهند يزيد من قوتهم وفعاليتهم، ويمكن الاستفادة منهما من خلال 5 نقاط رئيسية. أولاً، ترطيب الشعر. يكفي مزج ملعقة من كل منهما ووضع المزيج على الشعر لمدة ساعة واحدة ثم غسله لتحصل على شعر رطب ومحمي طوال النهار. ثانياً، محاربة السعال وآلام الحلق. بمزج 3 ملاعق من عصير حمض الليمون مع 1/4 كوب من العسل وملعقتين من زيت جوز الهند، وتسخين المزيج إلى أن يذوب الزيت، ومن ثم تناول 1 ملعقة منه، فإن لهذا المزيج مفعول سحري لتخفيف آلام الحلق ومحاربة السعال. ثالثاً، تحضير شراب لذيذ ومغذ. قم بخلط 1/2 حبة من ثمار الأفوكادو وكوباً من ماء جوز الهند مع 1/2 ملعقة عسل وكوب من التوت البري، وأضف إليهما 1/2 ملعقة زيت جوز الهند لتحصل على شراب لذيذ لم تتذوقه من قبل في حياتك. رابعاً، إعداد قناع مغذ للوجه. بمزج 1/2 زيت جوز الهند مع 1/2 عسل ووضع المزيج على الوجه لمدة 20 دقيقة، ثم غسله بمياه فاترة وتكرير هذه العملية لمدة أسبوع لتحصل على بشرة مشرقة وناعمة. خامساً، الخلطة السرية لتحسين مذاق الطعام. قم بخلط 1/4 كوب من زيت جوز الهند و 1/4 كوب من العسل مع 2 قرفة مطحونة و 1/2 ملعقة ملح، ثم أضف 1/2 ملعقة من هذا المزيج إلى طعامك لتحصل على مذاق فريد وفائدة كبيرة.